السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون؟ طبعا اليوم الفيديو راح يكون هو مقلب، والمقلب انه اذا شفت شخص قاعد راح اروح له واقول له يقولون صوتي حلو، وراح اقدم على برنامج The Voice وراح اغني له ما ابا جاب لي بالون يا عيني يا عيني، وراح نشوف شنو ردة فعله. بالنسبة حسوني هادي لكم اغنية، يقول خل اغني لكم يا بيت قطيو. يلا حسوني، يا بيت قطيو. يا بيت قطيو. حيل احكي حيل. يا بيت قطيو طابقين اليوم، يا بيت قطيو طابقين اليوم، يا بيت قطيو طابقين اليوم. ارقص ارقص ارقص. طابقين اليوم. جيت اذوقه. جيت اذوقه. خلونا نروح نشوف اراء العالم ونرجع لكم. تحياتي لكم. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ حياك الله. عندي موضوع وياكم، يقولون صوتي حلو واريد اقدم على برنامج The Voice. اي راح اغني لكم واريد رايكم، بس تصفقوا وياي، تصفقوا وياي. وياك. اي يلا. okay. بابا جاب لي بالون. الله فهد نور. يا عيني يا عيني. يلا حسوني صفقوا ويانا. بابا جاب لي بالون يا عيني يا عيني. صفقوا وياي، ايش بيك؟ سامحها بالزرف لو ما سامحها. شنو؟ بس انا اريد رايك، انا قلت لك اريد رايك. عمي يا والله ريت عليك حلو. تصدق شافني. اذا ما عندك فلوس انا اوديك. حلو. هسه صفقوا وياي انتم. فهد نوري. احمر واصفر اللون. قريب على سيدنا بيصوت. والله. شنو بالزاف مش يا انا صوتي اريدك تاخذ. تصدق شافنا مصريين هنا. والله العظيم. ما ابي شيء. يا ما ابي اشرب الحصن بابا جاب لي بالون. سكك مال الحديد ليش خرب يا اخي؟ والله. صدقون؟ يعني هسه حلو صوتي؟ اي مال المطعم مو مال يعني يهرج يهرج كيلو وين بلف؟ احمر واصفر اللون كاميرا الخفية. السلام عليكم. الله يساعدكم. عندكم موضوع، يقولون صوتي حلو واريدكم تسمعونه. عادي؟ بس صفقوا وياي. ماشي؟ عادي بها مجال؟ بابا جاب لي بالون يا عيني. لا لا عادي ما بيها شيء ترى. بيها شيء؟ لا والله. يصفقوا وياي؟ عيد عيد على ابوك عيد ما له غلط روح. بابا جاب لي بالون. صفقوا ايش بيه؟ يا عيني يا عيني. احمر واصفر اللون يا عيني يا عيني. إيه انا اتقدم عود على ما بيها شيء؟ والله منا بس شنو؟ احمر واصفر اللون يا عيني كاميرا الخفية. السلام عليكم. الله يساعدكم. شلون؟ اخبار؟ الله الله. شلونكم زينين؟ عندكم موضوع اريد اقدم على برنامج. اي برنامج، واريدك تاخذ يعني تاخذ رايك بصوتي. عادي؟ عادي. انا قاعد. هسه طيب. انا البنت بس صفقوا وياي يعني. عادي؟ انا البندوره الحمراء. يلا. شنو اصفق وياك؟ غني ما اصفق يعني. ليش؟ انا البندوره الحمراء مزروعة شجرة تاكل مني لا تشبع وتقول خدودي حمراء. وين تريد تقدم طيور الجنة؟ ايه؟ ها؟ لا يعني صوتك لازم احساس يصير بيه. يعني مو حلو؟ يعني مو شوي. انت لا تفشلني يعني لك تدريب شوي. اغنيك الثاني؟ غني. للارنب لا امه اسمحي لي راح العب ماما الف لولا ايام. ليش؟ لا صوتك ما. وهاي الكاميرا الخفية. وردة عمري. امشي امشي اركض اركض. السلام عليكم. شلونكم حبايب؟ عندي موضوع وياكم. اي حبيبي. اريد اقدم على برنامج The Voice، واريدكم تسمعون صوتي وتعطوني رايكم. إيه. عادي؟ عادي عادي. يلا. انا البندوره الحمراء، بس صفقوا يعني. انا ما ليش؟ عادي. ها؟ حلو. انا البندوره الحمراء مزروعة بين الشجره، لكن مني لا تشبع، وتقول سنيني حمراء وتقول خدودي حمراء. زين انت منو قنعك حتروح؟ حسوني. هذا؟ اي هذا حسوني. زين ليش ما تخليه هو يغني؟ ما يلا غني غني. انا البندوره الحمراء. شرفك يلا انت قول. تحكي صدق؟ ها؟ لا تحكي صدق؟ ليش؟ يعني اغاني مال الاطفال ما اظن يقبلوك. لا يقبلوني، ما رايدين اطفال؟ صوت ما عندك، انت صوت ما عندك. ليش؟ صوت ما عندك. زين حسون يغني، يلا قول، يلا هيا احكي بس، قول هيا، خلينا نشوف رأي حسون. يلا قول، غني غني وانا اصفق. يلا احكي هيا. انا البندوره الحمراء، يلا يلا. هسه شنو رايكم بصوتي؟ حلو لو ما اطلع بي من راس شارع؟ حبيبي والله ما اتمكن. ضل زيت. صفقوا وياي، انت اريدك تصفق وياي، خلي اغني لك الثاني. غني. okay؟ قال الارنب لا امه اسمحي لي راح العب ماما، قالت له لا يا ماما يمكن يجيك الثعلب، هز الارنب بكتافه. ما ايش فيك تباوع دي؟ اعطيني رايك. ما سمع كلمة امه راح يتمشى على البستان ويقطف وارد ويشمه. شنو هسه رايكم بالثانية؟ يا اخي والله صوتك ما يتطور. يعني هسه دا اروح The Voice، كاظم الساهر شو يقول لي؟ كاظم الساهر. انا اقول يصوت لي وته. انا صوت لك like ينطق. والله مو انت من قانعك. من المليونين. وانا اقول لك الكاميرا الخفية اسمحي لي راح العب باليوتيوب. السلام عليكم. شلونكم؟ بس قول لي وقف لي من هنا لان اريد اقعد. عندي موضوع راح اقدم على برنامج The Voice، واريد اغنيكم واريدكم تعطوني رايكم بصوتي. ان شاء الله. اغني؟ ماما جابت baby، baby حلو صغير، يا الله حبيبي شو ذكي ومغندر. حلو؟ يعني صوتك جيد. والله جيد. زين صفقوا وياي هاي الثانية. okay؟ بابا جاب لي بالون يا عين، قول يا عيني. بابا جاب لي بالون يا عيني. قولوا يا عيني يا عيني، ما حولنا؟ يا عيني يا عيني احمر واصفر اللون، يا عيني يا عيني نفخ لي نعم يعمل فيه هيك، يا عيني يا عيني بابو فرقه. صفق صفق. قام يعمل فيه هيك، يا عيني يا عيني وبابا جاب لي بالون، يا عيني يا عيني وكاميرا الخفية، يا عيني يا عيني. ومشكورين حبيبي وردة. طبعا شباب مثل ما شفتوا هذه الحلقة ان شاء الله عجبتكم، واذا عجبتكم سووا لنا like ودعم القناة، واذا ما عجبتكم سووا لنا dislike، بس احنا جاي نتعب الله شاهد تصوير الفيديو. طبعا هذا حسوني يقول لكم انا احبكم، وحسوني دائما اخذ رايه بزيانه. يعني حسوني هاي منا حلو شعري لو لا؟ حلو. ومنا؟ لا حلو. حلو؟ إيه. ومنا؟ لا حلو. والله. طبعا اذا عجبكم الفيديو like، اذا ما عجبكم dislike. وحسوني يقول انا احبكم. احبكم. هواي يحبكم. هواي احبكم. بعد عمري في امان الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.